Même ولا ما ديناش مونديال الفريق تاعنا، صح الحمد لله يا ربي، شجعوا الجزائر وجابوا الجزائر والعلم يرفرف والحمد لله يا ربي. وما بين كما نقولوا اللاعب تاعنا الخضر كاين نصهم ما بانوش، كاين اللي طلعوا، كاين اللي غايب على الساحة الفنيه، وكاين نصهم اللي لا متأهل المونديال، parce que راك عارف للاسف شديد راهي هبطت المستوى. صح الجزائر احنا ماذا بينا تزيد تشرف الجزائر، تزيد ماشي غير مونديال، تزيد اكثر واكثر. احنا الجزائر تاعنا بلادنا و vive l'Algérie. لو كان ما يحبوش الجزائر مالا كيفاش يتاهلوا مقابل مصري، الايران، كما نقولوا مقابل كما نقولوا ثانيك كاين بزاف الفريق تاعنا الحمد لله يا ربي ووفروا الجزائر، وان شاء الله كاس الجمهورية ان شاء الله يدوه بها ولا ماشي بها.